بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو الجزء الثاني من المصطلحات الطبية لفوكابيلير ميديكال. رايحين اليوم نتطرقوا إلى بعض الكلمات اللي نخدم بهم يوميا في المستشفى ولازم الطالب يكون بدراية عليهم. On va commencer بالطابلو هذا اللي راهو قدامنا درك. مصطلحات طبية. براديكاردي. براديكاردي وهو نبض القلب ضعيف، يعني لو كور الباتمون دو كور اي فابل. تاكيكاردي. تاكيكاردي وهو نبض القلب سريع، يعني العكس تاع براديكاردي. هيبرتنسيون ارتريال وهو ارتفاع ضغط الدم. ايبوتنسيون ارتريال وهو انخفاض ضغط الدم ايبو. هيبرترمي وهو ارتفاع درجة الحرارة. هيبوترمي وهو انخفاض درجة الحرارة. هيبوغليسيمي وهو انخفاض نسبة السكر في الدم. وهيبرغليسيمي وهي ارتفاع نسبة السكر في الدم. انفلاماسيون. الانفلاماسيون نقولوها على الالتهابات، يعني كي تكون عندنا التهابات يعني انفلاماسيون. الكلمات التي تنتهي بالإيت، اي تي او، اي كلمة تنتهي بالإيت وهي تدل على التهاب. مثلا لابنديس، لابنديس كي تولي تنتهي بالإيت ابنديسيت، يعني لابنديس اي انفلامي، يعني الزائدة الدودية فيها التهابات. التهاب الغشاء الذي تاع البيريتوان يجمع أعضاء البطن. عندما نقول بيريتونيت يعني التهاب غشاء الذي يجمع أعضاء البطن، يعني الانفلاماسيون تاع البيريتوان. الكلمات التي تنتهي بألجي، أي كلمة تنتهي بالألجي نقول عليها الألم، يعني دولور. أي كلمة تنتهي بالألجي وهي تدل على الألم. بداية الأمعاء الدقيقة U على شكل U حرف جيودينوم. entre جيودينوم و جيجينوم bien sûr كاين لا فورم U. الأمعاء الدقيقة، الأمعاء الدقيقة وهم لي زانتيستان غريل. الأمعاء الغليظة وهم لي غروز انتيستان لي كولون ascendant transcendant descendant. الزائدة الدودية وهي لابنديس. الكبد، الكبد هو لو فوا. الطحال وهو العرات المرارة وهي لابيل. فتحة الشرج، فتحة الشرج وهي لانوس. هذوما جينيرالمون الكلمات اللي رانا نستعملوهم بكثرة. الآن راح نمروا للطابلو الثاني. دونك نمروا لوتر طابلو. الكلمات التي تنتهي بالميغالي نقول عليه تضخم، يعني augmentation de volume. مثلا هيباتوميغالي تضخم الكبد، يعني augmentation de volume de foie. شريان، شريان وهم لي زارتير. الوريد، الوريد وهو الفان العرق. الفالف، الفالف كيما تروكوسبيديان ولا ميترال. الفالف وهم الصمام. الباطين وهم لي فونتريكول، فونتريكول غوش وفونتريكول دروات نكون في القلب. الاذين لي زوريات، اوريات دروات اوريات غوش نكون في الكور كيف كيف. الشعيرات الدمويه الرقيقه جدا وهم لي كابيلار. اللسان، اللسان هو لا لونغ. الخنجره، الخنجره وهو لارينكس. البلعوم، البلعوم وهو الفارينكس. المريء وهو اللوزوفاج. بوابة المعدة، بوابة المعدة وهي الكارديا. المعدة وهي الاستوما ولا الجاسترو. فتحة نهاية المعدة وهو البيلور. hémothorax. hémothorax c'est l'épanchement de sang dans la cavité pleurale. كيكون كاين l'épanchement de sang dans la cavité pleurale نقولوا لها hémothorax.
Hippocratisme digital. L'hypocratisme digital وهي hypertrophie de la dernière phalange des doigts. De dernière phalange des doigts يعني في les ongles نلقاهم منفوخين هنا وجينيرالمون نلقاهم في les maladies cardiaques ou respiratoires. hypercapnie نقولوها عندما يكون l'augmentation de CO2 في le sang مرتفع. وهنا نقولوا hypercapnie. hypoxémie qui تكون نسبة la diminution de l'O2 l'oxygène في الدم هابطة منخفضة نقولوا عليها hypoxémie. باتي وقتها نقولوا باتي كي تكون كاينة une maladie وهي الباتي. جينيرالمون كي نقولوا لي باثولوجي مثلا لي باثولوجي وهم لي مالادي نقولوا المالادي وهي الباتي. ليكولمون سي لو ري. الجي كي يكون كاين عندنا دي دولور جينيرالمون نقولوا لهم الجي. ايموباتي وهي مالادي دو سون وهي مالادي دو سون مرض الدم. الريكتوراجي وهو ليكولمون دو سون par voie rectale. Par voie bas, c'est la rectologie. Fibrome, c'est une tumeur bénigne de l'utérus. Hémiplégie, وهي la paralysie de l'hémicorps droit ou gauche, c'est-à-dire نلقوا الشخص نصو راقد سواء الكوتي droite ولا gauche نقولوا لها hémiplégie. عندما نقولوا بي في المصطلحات الطبية نتاعنا يعني دو. كي نقولوا تري يعني تروا. كي نقولوا تيترا و كوادري سي كاتر. كي نقولوا بولي يعني بوكو يعني بليزيور بولي. بولاكي يعني سوفون ان اكزومبل كيما البولاكيوري يعني الشياب الكبار اللي داخلين خارجين على بيت الخلاء محسوب ويعدوا دي بتيت غوت دي زورين جينيرالمون يقدروا حتى على رواحهم. سي لا بولاكيوري سادير يعدوا لا ميكسيون urinaire بليزيور فوا افيك دو بتيت كونتيتي وما يعدوهاش نورمال. ابسي وهي الخراج سي لابسي. كذلك نلقوا الرباط هو البونداج. البرولير وهو الحرق. السعال وهو لاتو. الاستشارة وهي لا كونسلتاسيون كما يقول لك رايحين عندنا كونسلتاسيون ميديكال يعني استشارة طبية. الكسر وهو لي فراكتور. الوباء وهو الانيبيديمي. الجرح وهي البلي يعني كي يكون عندنا جرح سيتون بلي. العملية وهي لوبيراسيون. العملية الجراحية جينيرالمون وهي لوبيراسيون. لي سوان وهو العلاج يقول لك راني رايح نعدل السوان مثلا في لامجي الفلاني يعني رايح يعالج يعدل السوان سوا انجيكسيون سوا بونسمون سا ديبون. السوان هو العلاج. الكونستيباسيون وهو الامساك. طبيب اسنان نقولوا له الدونتيست. جينيرالمون هذو هما المصطلحات الطبية ليومنا هذا. نتمنوا انكم راكم استفدتوا شوية من المصطلحات الطبية. رانا مرة اوقات نعد لكم دروس تشوريك واوقات نعد لكم دروس تطبيقية. نتمنوا انكم راكم قاعدين تستفيدوا في الدروس. لا تنسونا بالجيم والكومنتير واشتراكاتكم ولازمكم تدعموا القناة يعني هذا فضل منكم وليس أمرا منا. ونشكر الناس اللي راهو يشجعوا في هذه القناة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.